اليوم المحاضرة راح نكمل محاضرة اللي توقفنا ديش المحاضرة توقفنا بالريبيتيشن ستيتمنت. اليوم راح نكمل وبعدين نحكي عن الاري. تمام. مثل ما قلنا من قبل ريبيتيشن ستيتمنت هي عملية التكرار. مثلا إذا احنا نريد نطبع قيم من 1 ل10 فما نحتاج انه نرجع نكتبها كل مرة انه يطبع 1 يطبع 2، فراح نستعمل عملية تكرار فيكرر لنا، يعني خلال سطر نقول له من 1 ل10 اطبع لنا القيمة، فراح يكرر لنا اياها ويطبع بالشكل اللي نحتاجه. وشفنا بالمحاضرة السابقة عملية الدو لوب وايل، وقلنا انه الشرط ممكن يكون بالاخير وممكن يكون بالاول، وبالمختبر شفتوا وطبقتوا برنامج على الدو لوب وايل. اليوم بالمحاضرة راح نحكي عن الفور نيكست. مثل ما قلنا انه الفرق بين الدو لوب وبين الفور نيكست انه الفور نيكست اذا مثلا نعرف القيمة النهائية، يعني احنا مثلا عندنا 100 قيمة فاحنا نعرف انه اخر قيمة هي 100، فراح نجي ناخذ الشرط من 1 ل100 او من 0 ل100، يعني نعرف القيمة البدائية ونعرف القيمة النهائية. اما بالدو وايل فاحنا احيانا ما نعرف القيمة شقد، بس انه حسب الشرط نقدر نتوقف. تمام. هاي الفرق الاساسي بين الدو لوب وبين الفور نيكست. من نجي نعرف فور نيكست ريبيتيشن ستيتمنت، اول شغله نحتاج متحول او متغير. هذا المتغير يعبر لنا عن القيم، يعني انه شلون نقدر نحط قيمنا بالمتغير. هو عباره عن اندكس لهذا المتغير، فلازم نعرف متغير بالفور نيكست. الشغله الثانيه لازم نعطي قيمه بدائيه للمتغير، يعني انه المتغير من يبلش. مثلا مثل ما قلنا اذا نريد نطبع قيم من 1 ل10 فاول قيمه اللي هي 1. تمام. فنحتاج لقيمه بدائيه للمتغير نسندها لهذا المتغير، فراح يطبع لنا اول قيمه له. الشغله الثالثه اللي هي عمليه الزياده. احيانا انه بالفور نيكست الخطوه اللي يزيد مو يزيد خطوه واحده، احيانا يزيد 2 احيانا يزيد يعني مثلا الخطوه ستيب 2. يعني راح تكون عمليه الزياده انه كل 2 سوا، يعني مثلا احنا نريد نطبع من 1 ل10 بس ما نريد نطبع كل القيم، شو نريد نطبع بس القيم الزوجيه، فبالتالي راح يجي اول قيمه هي 2 مع الخطوه الثانيه. ايش راح ياخذ القيمه الثانيه؟ هي 4. تمام. ليش؟ لانه قاعد يمشي بالحلقه 2 يزيد 2 ما يزيد 1. اذا ما حطينا ولا شيء فمعناته الخطوه هي 1. تمام. واخر شيء اللي هي القيمه النهائيه. طبعا مثل ما قلنا من 1 ل10 فاخر قيمه هي القيمه النهائيه، ونحتاج له شرط حتى ننتهي بالفور، يعني مثل الواي محتاجين شرط حتى يطلع من الحلقه، هنا بنحتاج شرط حتى يطلع من حلقه الفور. اذا اجينا لطريقه كتابه الفور، مثال عندنا اول شيء كلمه فور اللي هي كلمه محجوزه بالفيجوال بيزك، بعدين الكاونتر اللي هو مثل ما قلنا المتغير او الاندكس. لازم اذا عرفناه فوق فما نحتاج نكتب هنا as integer، اذا ما عرفناه فنحتاج نكتب as integer. فبالتالي كلمة for بعدين counter، كلمة for بعدين counter اللي هو المتغير، اسم المتغير. اذا ما عرفناه فلازم نحط نمطه اللي هو integer يساوي هاي القيمة البدائية مثل ما قلنا initial value، قيمة بدائية، بعدين كلمة to، بعدين القيمة النهائية. تمام؟ هي طريقة تعريف الفور. كلمة فور بعدين اسم المتغير نمطه تساوي القيمة البدائية to 10، يعني كلمة to بعدين القيمة النهائية، وبعدين step. مثلا هنا الستيب عندنا 2، فإذا اجينا لهاي الحلقة وقلنا له اطبع القيم من 2 ل10 بستيب 2، فايش راح يطبع؟ أول قيمة ايش قد؟ راح يطبع 2، ثاني قيمة 4، ثالث قيمة 6. تمام. ليش؟ لأنه ستيب 2. لو غيرنا ستيب 2 وحطينا ستيب 1 شلون راح يطبعها؟ راح يطبع أول قيمة 2، ثاني قيمة 3، 4، 5 إلى آخره حسب الستيب. أحيانا يكون الستيب بالناقص، يعني
مثلا انه بدل هاي ايش راح نقول له؟ انه اطبع من 10 ل2 ممكن، بس بستيب ناقص 2. فايش راح ياخذ؟ راح يطبع اول قيمه 10، القيمه اللي بعدها 8. ليش؟ لانه حطينا الستيب بالناقص، نقدر نحط الستيب بالناقص. تمام؟ يعني هي هاي اما زياده او نقصان حسب البرنامج مالتنا. نفس الشيء. السلام عليكم. نفس الشيء مثل ما قلنا باللوب nested repetition، يعني مثلا ممكن نقدر نحط لوب بداخل لوب، يعني حلقة وبداخلها حلقة ثانية. تمام؟ مثلا إذا أردنا نطبع هذا الشكل، يمكن شرحت لكم عنه، إنه نطبع هذا الشكل، فنحتاج ل2 لوب. لوب يمشي هنا ولوب يمشي على هذا، يعني لوب على السطر ولوب على العمود. تمام؟ فنحتاج لوب داخل لوب. مثلا هنا اذا اجينا لهذا اللوب راح ياخذ اول شيء outer counter اللي هو الاندكس، عرفناه از انتجر من 2 لل10 بخطوه 2. بعدين الانر لوب الانر لوب اللي هو اللوب الداخلي از انتجر من 1 ل10. مثلا اذا بدنا نطبع هاي القيم، فاول قيمه ايش راح يطبع لنا؟ من الاوتر لوب راح يطبع 2، من الانر لوب راح يطبع 1. تمام؟ بعدين القيمه الثانيه من الاوتر لوب ايش قد راح يطبع؟ 4. ليش؟ لانه ستيب 2. من الانر لوب ايش راح يطبع؟ 2. تمام؟ بعدين راح يطبع 6 3 والى اخره. تمام؟ هاي هي انه اذا حطينا لوب داخل لوب. هاي ممكن نستعملها بالمصفوفات الثنائية البعد اللي هي بها سطر وبها عمود. تمام؟ اكو سؤال على الفور؟ شفتوا بالعملي بالمختبر انه اللوجيكال اوبريتور اللي هي عملية الاند الاور او النوت، يعني مثلا احنا عندنا شرطين وهي الشرطين نريد 2 يتحققان، اذا واحد من هالشرطين ما تحقق فيطلع يعني ما ينفذ، فبالتالي ايش نحتاج بيناتهم؟ اذا 2 نريد يتحققان ايش نحتاج؟ اند. تمام؟ اذا ردنا واحد من الشرط يعني اما 1 أو 2 هن يتحققان فنحط اور، اذا ردنا عكس الشرط فنحط نوت. تمام؟ بالفيجوال بيزك لازم نكتبها كتابة، كلمة and أو كلمة or أو كلمة not، يعني احنا نكتبها كتابة، مو بالسي بلس بلس شنو نسوي بهالشكل، أما هسه ايش راح نسوي؟ راح نكتبها كتابة. هاي هي اللوجيكال اوبريتور بالنسبة لعمليات. مثال إذا أخذنا إنه إذا كان الجندر يساوي F يعني female، تمام، والعمر هو أكبر أو يساوي 65، فلازم الشرطين محققات حتى ينفذ العملية. إذا واحد من الشرطين مو محقق فراح يطلع من التنفيذ، ما راح ينفذ هنا. تمام؟ بس هي هاي الفكرة إنه إذا حطينا آن نفس الشيء هنا، إذا قلنا أور بيناتهم فمعناته إما هذا يتحقق أو هذا يتحقق أو 2 هن. مثل ما تعرفون جدول الحقيقة للآن إنه بس في حالة 1 1 فيعطينا 1. تمام؟ أما هنا 1 0 أو 0 1 أو 1 1 يعطينا 1. هاي هي اللوجيكال اوبريتور. هاي كانت التكملة للمحاضرة السابقة. محاضرة اليوم هي عبارة عن الأري. راح نحكي بالمحاضرة عن الأري. أول شيء شنو معنى الأري، بعدين شلون نقدر نعرف أري بالفيجوال بيزك، بعدين شلون نقدر نعرف أري بالميثود، يعني بداخل الميثود طريقة تعريف الأري مختلفة شوية. تمام؟ بعدين راح ناخذ نوع آخر من الريبيتيشن ستيتمنت اللي هو الإيش نيكست، نستعمله بالأري. طبعا نفس الشيء نقدر نستعمل الوايل لوب، نقدر نستعمل الفور بالأري، ونقدر نستعمل الإيش نيكست هم بالأري.
بعدين راح ناخذ عملية sorting، يعني ترتيب المصفوفة، انه عندنا مصفوفة ونريد نرتبها اما تصاعديا او تنازليا. تمام؟ وراح نستعمل كلاس موجود بداخل الاري. بعدين عملية السيرش بالاري، مثلا نريد نبحث عن element محدد، فراح نستعمل search. فطريقة السيرش إما نوعين، إما لاينر سيرش أو باينري سيرش، راح نحكي عنها بهالمحاضرة. وآخر شيء إذا أردنا نعرف 2 dimensional array، يعني array ثنائية البعد. هي محاضرتنا لليوم راح نحكي بها عن الاري. أول شيء شنو هي الاري؟ الاري هي عبارة عن تعريف مجموعة من المتحولات، بس هاي المتحولات إلى نفس النمط. تمام؟ يعني مثلا انه احنا نريد نعرف 20 متحول كلهن من النمط انتجر، فايش راح نسوي؟ راح نعرفهن باري. هي فكرة الاري. طبعا نحتاج حتى نعرف الاري فنحتاج شغلتين. اول شيء الاسم، راح نحجز اسم للاري، يعني احنا نختاره مثل المتغير. نفس الشيء راح نختار اسم للاري، مثلا A. بدنا نعرف الاري A، فراح يحجز لنا انه هاي ال A هي عبارة عن اري يحجزها بالاوبريتنج سيستم، نظام التشغيل، ويحط لها قيمها. الشغلة الثانية نحتاج ايش نحجز؟ نحتاج انه هاي الاري كم عنصر بيها. تمام؟ فمن نعرف اري اول شغله لازم نحدد اسمها، وبعدين نحدد كم عنصر بيها. يعني مثلا احنا نريد اري بيها 20 عنصر، فايش نكتب؟ اري اول شيء اسمها A وبيها 20، فنكتب A 20 بين قوسين. فمعناتها انه هاي الاري هي عباره عن اسمها A وبيها 20 عنصر. تمام؟ هاي هي فكره الاري. إذا جينا مثلا هنا مثال إنه عندنا array بيها كم عنصر؟ 12 عنصر. ليش؟ لأنه من الصفر، فهنا عندنا 12 عنصر من الصفر ل 11. راح يحجز له بالنظام التشغيل، راح يحجز له بهالشكل. مثلا السي 0 راح يكون بيها قيمة معينة. تمام؟ السي 1 راح يكون بها قيمة، السي 2 قيمة إلى آخره. طبعا هاي الاري هي انتجر. ليش؟ لأنه القيم الموجودة بها هي عبارة عن انتجر، فبالتالي هاي الاري هي انتجر. تمام؟ هذا هو هنا هو عبارة يسموه بالاندكس، يعني انه من نحط سي 11 معناتها القيمة اللي موجودة بالخانة 11. تمام؟ يعني الاري هي عبارة عن خانات، كل خانة موجود بها قيمة حسب نمط الاري. مفهوم؟ يعني مثلا اخذنا السي 0 حطينا بها قيمة اللي هي 45، فاذا قلنا له مثلا اطبع لنا سي 0، اذا قلنا له print سي 0 ايش راح يطبع لنا؟ 45. ليش؟ لانه قيمة ال 45 موجودة بداخل سي 0. وهكذا هو راح يحجز لكل عنصر، راح يحجز له سطر بالاوبريتنج سيستم. تمام؟ هاي فكرة الاري. هنا هو اسم الاري، وهنا هي العنصر او الاندكس اللي هو اسم رقم العنصر. إذا كان عندنا مثلا مثل ما قلنا كان عندنا array من الصفر ل 11، وهنا قاعد يقول لنا إنه أنا أريد نتيجة جمع أول 3 عناصر. تمام؟ فبالتالي شلون راح نكتب طريقة جمع 3 عناصر؟ راح نكتب وحط النتيجة بسام. سام تساوي سي 0 زائد سي 1 زائد سي 2، يعني جمع لنا أول 3 عناصر. أوكي؟ زين، سي 0 ايش قد بيها بال 45 زائد ايش راح يجمع السي 1 ايش قد بيها 6 زائد
C2 صفر. راح يطلع هاي النتيجة وين يحطها؟ يحطها بالصم. تمام؟ هاي هي فكرة جمع مثلا إذا أردنا نجمع مجموعة من العناصر اللي موجودة بالأري. نفس الطريقة إذا أردنا نقسم، مثلا قال لنا إنه قسم السي 6 على 2، حط النتيجة بالريزلت. فشلون نقسمها؟ حط الريزلت تساوي سي 6 على 2. تمام؟ سي 6 على 2 قسمها، حط السي 6 مثلا ايش قد عندنا السي 6؟ هنا السي 6 هي صفر وقسمها على 2، يعني طلع لنا صفر على 2 اللي هو صفر. تمام؟ هاي هي فكرة الأري. بالفيجوال بيزك هسه الساعة 9. اوكي، إذا أردنا نعرف أري، شلون نقدر نعرف أري بالفيجوال بيزك؟ أول شيء راح نكتب كلمتين نفس الطريقة مثل ما عرفنا متغير، بعدين اسم الأري، بعدين بين قوسين كم عنصر نحتاج بالأري، وبعدين as ونمط الأري. تمام؟ هاي طريقة تعريف أري. ممكن طريقة ثانية حتى نقدر نعرف بها الأري اللي هي نفس الشيء، نمدين بعدين اسم الأري، بعدين نقول له إنه مثلا من 1 to 10، بما معنى إنه الأري يحوي على 10 قيم، على 10 قيم. تمام؟ بعدين as نمط معين. اوكي؟ هاي هي طريقة تعريف الأري، اما هاي الطريقة وهاي الطريقة، أو شو راح نسوي؟ راح نحط اسم أول شيء دين، بعدين اسم الأري، بعدين قوسين فارغات. بدنا نحط قوسين فارغات وما نحط كم عنصر عندنا، وبعدين نقول له نمط الأري، نقدر نفتح قوس ونحط به قيم العناصر. يعني مثلا هاي الأري اللي هي 11 عنصر بيها، تمام؟ ما نريد نكتب، نقدر نعرفها اما ديم سي، ديم سي فيها 12 as integer. نقدر شلون نعرفها؟ ديم سي من 0 to 11 as integer. طريقة ثالثة تعريفها شو نسوي؟ نكتب ديم سي، نحط قوسين فارغات as integer تساوي، راح نحط القيم، نقول له 54 45 6 0 72 إلى آخره ونسد القوس. هاي 3 طرق نقدر نعرف بهن أري. هاي موجودة طريقة تعريفها إما سي ديم سي 11 as integer، أو ديم سي من 0 ل 11 as integer، أو ديم سي as integer تساوي 1 2 3 حسب القيم الموجودة. تمام؟ بالنسبة للميثود، من نريد نعرف أري بداخل الميثود، عندنا حالتين، إما نعرفها قبل الميثود، يعني ممكن بالموديل نعرف الأري ونستعملها بالميثود، أو إنه نعرفها بداخل الأري بس ما نعطيها عدد العناصر، لأنه بالميثود ما يقبل إنه نعطيها عدد العناصر. تمام؟ يعني إنه ممكن عرفناها فوق بالموديل أو بنفس الفورم بالكلاس فوق كمتحول عام، واستعملناها بداخل الأري مثل ما شايفين هنا، نستعملها هاي اسم الإجراء وبعدين هنا اسم الأري، أو إنه لا إحنا هاي ما نقدر نعرفها، ما راح نعرفها فوق، نريد نستعملها بس الداخل الإجرائية. فشلون راح نعرفها؟ راح نحط اسم الإجراء وبعدين نحط قوسين فارغات as نمط. تمام؟ ليش؟ لأنه ما يقبل الفيجوال بيزك، ما يقبل بداخل الميثود نحط قيمة لعناصر الأري، يعني ما يقبل إنه نحدد عناصر الأري.
إذا إحنا مضطرين نحدد عناصر الأري ممكن نحط فاصلة ونحط متغير ثاني، مثلا نسميه إندكس ونقول يعني فوق نقدر نعرف نقول الإندكس هو عبارة عن مثلا 100. أما غير شيء ما نقدر نحط كم عنصر بالأري. تمام؟ هاي هي طريقة تعريف الأري. مثل ما شايفين داخل الميثود راح نعرف أري، بعدين نحط قوسين فارغات، وبعدين as integer. ما نقدر نحط قيم عدد العناصر بداخل الميثود. طيب طريقة تعريف الأري بداخل ميثود. إذا اجينا لنمط ثاني من repetition statement اللي هي عمليات التكرار، اللي هي عملية الفور نيكست. الفور نيكست repetition هي مثل الفور، بس ما نحتاج نحط لها القيمة النهائية. إذا ردنا نستعمل الفور نيكست بالأري فلازم نقول له إنه من الأبر upper bound إلى من اللور باوند إلى الأبر باوند. شنو معناتها اللور باوند والأبر باوند؟ اللور باوند معناتها القيمة البدائية للأري. تمام؟ ممكن اكو إجرائية اسمها lower bound get lower bound. الجيت lower bound معناتها تعطينا أول قيمة للمصفوفة. أول قيمة للمصفوفة راح تكون موجودة بجيت lower bound. من نستعمل هاي الإجرائية راح تعطينا أول قيمة للمصفوفة. آخر قيمة للمصفوفة لازم نستعمل gate upper bound. تمام؟ اللي هي آخر قيمة للمصفوفة. فإذا ردنا نستعمل الفور لازم نقول له فور I من اسم الأري دوت get lower bound to إلى A دوت get upper bound. تمام؟ إذا ردنا نستعمل الفور بالأري فراح نقول له من اللور باوند إلى الأبر باوند. أوكي؟ أما إذا ردنا نستعمل الفور نيكست فما نحتاج إنه نحط بهالشكل. شلون راح نكتب طريقة الفور نيكست؟ راح نعرف متحول اللي هو I ونقول له هنا for each grade in grade array. تمام؟ يعني معناتها من أجل كل عنصر موجود بداخل هاي الأري. أوكي؟ إحنا ما نحتاج إنه نكتب من اللور باوند للأبر باوند. إيش راح نكتب؟ for each. راح نستعمل for each. أوكي؟ for each وهنا عندنا index معين. إذا كان هذا الإندكس موجود بداخل الأري فيسوي عملية معينة، وبالأخير كلمة next. مفهوم for each next؟ مو مفهوم؟ for each معناتها من أجل كل قيمة موجودة بداخل الأري. تمام؟ فإحنا نعرف متحول. هذا المتحول نمطه من نمط الأري. عرفنا grade نمطه من نمط الأري. وإذا قلنا له for each grade موجود بداخل الأري معناته احنا ايش قاعد نسوي؟ قاعد نمشي على عناصر الأري وحدة وحدة. يعني مثلا إذا كان عندنا أري تحوي 1 2 3 4 تمام، وقلنا له for each مثلا عرفنا متحول I as integer، وقلنا for each I in هاي الأري اللي هي A. مثلا اطبع لنا ال AI. اوكي، فهو ايش راح يجي؟ راح يجي أول قيمة ايش راح يطبع؟ 1، ثاني قيمة 2 3 4.
ليش؟ لانه هو قاعد يمشي على عناصر الاري وحده ورا الثانيه. مفهوم؟ يعني بهالحاله احنا بهاي الفور ايتش ما احتاجينا لا نحط قيمه بدائيه ولا احتاجينا نحط قيمه نهائيه، حتى ما احتاجينا نحط انه الخطوات الستيب. اما بالفور كنا نحتاج نحط قيمه بدائيه، نحتاج نحط قيمه نهائيه، ونحتاج نحط الستيب. اوكي؟ هنا المثال انه يريد يحدد اصغر قيمه موجوده بالاري. شلون نقدر نحدد اصغر قيمه وش نستعمل؟ نستعمل الفور ايتش. for each next. أول شيء عرفنا array سميناها grade array بها 9 قيم as integer. تمام؟ عرفنا متغير اسمه grade، وعرفنا متغير ثاني اسمه low grade as integer. اللو جريد حطينا به قيمة، احنا نحددها قيمة عالية يعني حطيناها. تمام؟ بس اجينا استعملنا for each grade. اول قيمة للجريد ايش راح تاخذ؟ اللي هي اول قيمة للمصفوفة. اوكي؟ for each grade موجودة بداخل الاري. راح نجي اذا كانت الجريد اللي هي اول قيمة للمصفوفة اصغر من اللو جريد، معناتها حط لنا باللو جريد هي هاي القيمة، معناتها احنا لقينا اصغر قيمة للمصفوفة. ويظل يمشي ويختبر كل مرة اذا يلقى اصغر من هاي القيمة اللي حطيناها راح ياخذها، بالتالي راح نحصل على اصغر قيمة بالمصفوفة. نفس هاي الفور ايتش نقدر انه شلون نحولها لفور عادية. ايش راح نكتب؟ فور جريد تساوي اسم المصفوفة اللي هي grade array dot get lower bound to اسم المصفوفة grade array dot get upper bound. تمام؟ هاي اما انه هاي نستعملها او نستعمل هاي، هي نفس الشيء، بس شفتوا انه هاي شلون طويلة، اما هنا ما نحتاج، بس فور ايتش. بما انه نستعمل فور ايتش معناتها يقول لنا انه كل قيمة. تمام؟ يعني هو قاعد يمشي على القيم واحدة ورا الثانية، ولا دائما الستيب هنا واحد، ما نقدر نستعمل اكثر من ستيب. اوكي؟ بعدين نختبر الشرط ونطلع من الحلقة اللي هو احنا نحتاج بها اصغر قيمة للمصفوفة، اصغر قيمة موجودة بالمصفوفة. مفهوم الفور ايتش او لا؟ فاهمين؟ مفهوم؟ لا مو مفهوم؟ اوكي. for each من اسمها كلمة for each معناتها انه احنا من اجل كل قيمة موجودة بداخل المصفوفة، بالتالي انه احنا ما احتاجينا نحط خطوة للمصفوفة، صح؟ لانه الخطوة دائما هي واحد، راح يجي يمشي على المصفوفة واحدة ورا الثانية. مثل ما قلنا اذا كانت عندنا مصفوفة، هي هاي المصفوفة اسمها grade array، القيم مالتها مثلا 1 2 3 4 5 إلى آخره. أوكي؟ فإحنا من نستعمل الفور ايتش كأنه قاعد نقول له من أجل كل قيمة بالمصفوفة، فأول قيمة بالمصفوفة إيش راح ياخذها؟ هي 1، فراح يحط بالجريد، هاي الجريد راح يحط بيها 1، راح يحط بيها 1. أوكي؟ بعدين من يلقى كلمة next معناتها شنو؟ هاي الكلمة next معناتها روح للقيمة اللي بعدها. تمام؟ فهو ايش راح يحط بالجريد؟ 2. حط بالجريد 2 اللي هي ثاني قيمة. رجع لقى next راح يرجع يحط بالجريد ثالث قيمة إلى إنه يكمل. يعني هي مثل إنه طريقتها مثل الفور أو مثل الواي، قاعد يمشي بالمصفوفة خطوة خطوة. بس فكرة انه الكتابة راح تكون اسهل for each grade in grade array، بس انه طريقة كتابتها اسهل، بس هي
انه عملها مثل عمل الفور. بس اذا بدنا نستعمل الفور بالمصفوفة فاحنا شلون لازم نقول له؟ لازم نقول له انه من اجل القيمة تساوي، مو احنا قلنا بالفور نحتاج لقيمة بدائية ولقيمة نهائية؟ زين، من هي القيمة البدائية بالاري؟ نقدر نحصل عليها من اجرائية اسمها جيت لور باوند، يعني تعطينا القيمة البدائية للاري. فمعناتها لا، لازم نقول له الجريد يساوي من اول قيمة بالمصفوفة الى اخر قيمة بالمصفوفة. اوكي، بعدين نيكست هاي تساوي هاي مثلا، ماكو فرق، بس هنا نحتاجين نستعمل جيت لور باوند، اما هنا ما احتاجين نستعمل شيء. مفهومة؟ تمام؟ اوكي، اشهر الامثله بالاري اللي هي عمليه السورت، ترتيب المصفوفه، والشغله الثانيه اللي هي عمليه البحث بالاري. هذني من اشهر الميثودز اللي نستعملهن بالاري. طبعا باقي لغات البرمجه حتى نقدر نسوي عمليه سورت، ترتيب للاري، فنحتاج انه نسوي برنامج كامل يرتب لنا، يعني يضل يختبر القيمه ويا القيمه اللي بصفها ويبدل، ويختبر القيمه اللي بصفها ويبدل لحتى ما نحصل على ترتيب اما تصاعدي او تنازلي. اما بالفيجوال بيزك فاحنا عندنا مكتبه مثل ما شفتوا مكتبه الماث، تمام؟ عندنا مكتبه اسمها array system.array. من نحط هاي المكتبه عندنا مجموعه من الاجرائيات اللي نقدر نستعملها بالمصفوفه، من ضمنها اجرائيه السورت. تمام؟ احنا عندنا بس نكتب import بالفيجوال بيزك، بس حطينا import system.array راح يحط لنا نقدر نستعمل كل الاجرائيات اللي موجوده بالاري. واحده من هاي الاجرائيات اللي هي اسمها السورت، بس نكتب اسم الاري مثلا دوت سورت، ايش راح يسوي؟ راح يرتب لنا الاري بالبساطه. بس نستعمل كلمه سورت اللي هي اجرائيه موجوده بداخل هاي المكتبه، فراح يرتب لنا الاري. اوكي، احنا شو وقت نحتاج حتى نرتب الاري؟ شو وقت نحتاج؟ مثلا عندنا بنك وعنده مجموعه من التشيكات، تشيكس. هاي التشيكس نريد نرتبهن ممكن حسب رقم التشيك، حتى مثلا من يجي واحد يدور على تشيك معين راح نقدر نعرف انه هذا التشيك موجود بعد بالصفحه الفلانيه، صح؟ ليش؟ لانه مرتب حسب رقمه، او ممكن مرتب حسب تاريخ معين. نقدر نرتب القيم حسب تاريخ معين، يعني التاريخ الأقدم راح ينحط أول شيء، تاريخ الأحدث راح ينحط بعدين. أوكي؟ شغلة ثانية إنه مثلا التليفون كومباني، شركات التليفون شو تسوي؟ راح ترتب زبائنها حسب اسم الشخص. يعني مثلا إنه أنا أريد أدور على اسمي، فراح يجي إنه بس يلقى أول حرف زد، وين راح يروح؟ راح يروح لآخر صفحة. ليش؟ لأنه هو مرتبهن من الA للZ. تمام؟ فإحنا هاي نحتاجها حتى نرتب، أو بالعكس ممكن نرتب من الZ للA، تنازلي أو تصاعدي. هاي هي المكانات اللي ممكن نحتاجها حتى نرتب array. ومثل ما قلنا من قبل كنا نحتاج لبرنامج طويل حتى نرتب بيه الarray، أما هسه نفس المكتبة اللي هي system.array نقدر نستعمل السورت. مثال انه عندنا array تحوي على 10 عناصر، هاي هي العناصر ونريد نرتبها. تمام؟ عرفنا array as integer تساوي هاي القيم الموجودة بالاري، شايفين 30 10 45 42 إلى آخره. هاي القيم مو مرتبة مثل ما شايفين، صح؟ فشلون نرتبهن؟ راح أول شيء نحط array، كلمة array اللي هي المكتبة، تمام؟ بعدين دوت سورت
للاري اللي عرفناها فوق. اوكي، بعدين من نجي اذا اجينا طبعناها فراح تطبع لنا اياها بشكل مرتب. دائما الديفولت هو ترتيب تصاعدي، يعني من الاصغر الى الاكبر. اوكي، صارت طريقه ترتيب الاري هي كلمه سورت، اري دوت سورت للمصفوفه اللي نحتاجها، خلاص ترتبت الاري. تمام؟ اكو احد عنده سؤال على السورت؟ السورت شغله بسيطه، بس انه عمليه استدعاء لهاي الاجرائيه راح تترتب عندنا الاري. اوكي، هاي الاري طبعا راح تكون اول قيمه لها راح تاخذ 10، بعدين لا اول شيء 6، بعدين 10، بعدين 12، بعدين تكمل للاخير. مفهوم الاري؟ مفهوم السورت؟ مفهوم؟ هي حسب بس هاي الإجرائية بس نستعملها راح نقدر نعمل سورت لمصفوفاتنا. أما إذا أردنا نبحث عن قيمة معينة موجودة بداخل الأري، مثلا إذا كان عندنا أري نفس الأري وبيها هاي القيم وإحنا نريد نبحث عن القيمة اللي هي 42. أوكي، فشلون الطريقة اللي نبحث فيها عن قيمة معينة؟ مثلا 42 اللي هي هنا، شلون نبحث بها؟ راح نجي نمشي بالأري قيمة قيمة، تمام؟ وهنا احنا مستعملين الفور من الصفر إلى gate upper bound. قلنا gate upper bound اللي هي آخر قيمة للأري، يعني اللي هي لهنا، تمام؟ من أول خانة إلى آخر خانة. إذا كانت ال AI يعني مثلا أول قيمة ايش راح تكون ال I؟ هي 0، صح؟ فإذا كانت ال AI يعني إذا كانت ال A 0 إذا تساوي 42 معناته اطبع لنا ال I، يعني اطبع لنا الاندكس لهذا العنصر. مثلا إذا اجينا احنا هنا أول قيمة لل I هي 0، اختبر هل ال A 0 تساوي 42؟ عليكم السلام. لا والله بصباح الروح يلا فكنا ننزل. بس العظيم سيارة دعمت وانفجر وقوة وصلت عندي النار في المحاضرة. خلصت المحاضرة. بس نسجل حضور النظارات كلنا. إذا كانت ال I تساوي 0 اللي هي أول قيمة للمصفوفة، تمام؟ فأخذنا ال A 0 ايش قد بيها؟ ايش قد بيها قيمة؟ 30. زين تساوي 42؟ لا، فايش راح يسوي؟ راح يروح للنكست. صارت بالاي ايش قد؟ كيف صارت بالاي؟ 1، صح؟ بعدين الاي 1 ايش قد تساوي الاي 1؟ 10 تساوي 42؟ لا، فايش يسوي؟ يروح على النكست. صار بالاي 2، بالاي 2 45 تساوي 42؟ لا، يروح على النكست. الاي تساوي 3، الاي 3 تساوي 42 تساوي 42، فايش يطبع لنا؟ يطبع لنا الاي اللي هي ايش قد؟ لا، الاي مو الاي اي، الاي 3. فايش راح يطبع؟ راح يطبع 3، يعني القيمة اللي احنا ندور عليها موجودة بالخانة رقم 3، لأنه هاي 0 1 2 3. تمام؟ هاي هي طريقة البحث عن واحد من الإليمنتس أو العناصر الموجودة بالأري. مفهومة؟ أكو سؤال عليها؟ أوكي. إذا اجينا شفنا إنه شلون نقدر نستفاد من الكلاس أري أو من المكتبة اللي هي مكتبة الأري، بدل ما كتبنا هذا البرنامج مثل ما شفتوا،
مشينا على المصفوفة واحدة ورا الثانية، وبعدين قلنا إنه نختبر كل مرة إذا كانت تساوي القيمة اللي إحنا ندور عليها أو لا. بالكلاس أري أكو إجرائية اسمها index of. هاي الإجرائية نحط لها اسم الأري ونحط لها القيمة اللي إحنا ندور عليها. بس هاي نستعملها الإجرائية هسه راح يطلع لنا 3. تمام؟ يعني إذا نفس هاي المصفوفة ونفس القيم وإحنا قلنا له index of A القيمة 42، ايش راح يطلع لنا؟ راح يطلع لنا 3 رأسا. يعني ما احتاجنا نكتب كل الكود، رأسا استعملنا الاندكس اوف. بس طبعا هاي وين موجودة؟ بالكلاس اللي هو array. تمام؟ إذا هذا الكلاس ما حطيناه باللايبراري، هاي اللايبراري، إذا هاي اللايبراري هاي system.array إذا ما حطيناها فما راح ينفذ البرنامج. أوكي؟ أكو هواية مجموعة من الميثودز. الموقع المخزون بالقيمة، أو تقدرين مثلا بالأخير إنه أنت لا ما تردين الموقع المخزون بالقيمة، تردين نفس القيمة تطبعيها، فبدل ما تطبعين الآي شو تقول لي؟ لا اطبع لي الأي آي، راح يطبع ليش نفس القيمة. بس احنا دائما نريد نعرف الموقع، صح؟ لأنه القيمة أنت عندك موجودة، أنت قاعد تدورين وين موقعها بالأري، صح؟ اوكي، هاي الإجرائية قلنا الاندكس اوف اللي هي موجودة بالمكتبة اللي مكتبة الأري. أما إذا اجينا على عملية البحث، بس البحث النوع الثاني للبحث اللي هو الباينري سيرش. البحث الأول كان عندنا عبارة عن لاينر سيرش، يعني بحث إنه من أول قيمة لآخر قيمة. أوكي، أما الباينري سيرش ما أعرف إذا أخذين بالسي بلس بلس شلون طريقة البحث الثنائي باينري سيرش، مو أخذين؟ أوكي، مثلا عندنا مصفوفة فيها قيم مثلا هنا 45 0 3 مثلا عندنا هاي المصفوفة. اوكي، نريد نبحث نسوي باينري سيرش عنها. ايش راح نسوي؟ راح نقسم المصفوفة إلى قسمين. اوكي، قسمنا المصفوفة قسم فوق وقسم جوا. نجي احنا القيمة مالتنا مثلا قلنا هي 42. القيمة هي 42. اوكي، أول شيء هاي المصفوفة قبل ما نقسمها ايش لازم نرتبها. اوكي، ترتيب من التصاعدي للتنازلي. يعني هاي المصفوفة ايش راح تصير؟ راح تصير أول شيء ناقص 4 بعدين 0 بعدين 2 3 بعدين 1 هنا 2 هنا 3 بعدين 42 بعدين 45. فأول خطوة اللي هي ترتيب الأري، sort array. اوكي، رتبنا الأري. الخطوة الثانية ايش راح نسوي؟ راح نقسم الأري إلى قسمين. قسمنا الأري إلى قسمين، تمام؟ فايش راح نجي؟ احنا نريد ندور على 42. هاي القيمة راح نختبرها ويا القيمة اللي بالنص. اوكي؟ هل هي أكبر منها أو أصغر منها؟ في حال كانت هاي القيمة أكبر من هاي القيمة معناتها إنه هذا كله نذبه. شو نسوي؟ تصير عندنا الأري هاي. اوكي؟ مفهوم؟ صارت عندنا هاي الأري، هاي كلها حذفناه. استفدنا إنه راح نحذف نص من الأري، ما راح نختبره أبدا. ليش؟ لأنه هاي القيم هن كلهن أصغر من هذين، من هاي القيمة ندور عليه. فايش راح نسوي؟ راح نحذف أول قيمة، راح نجي على هاي. اجينا على هاي ايش راح نسوي؟ راح نرجع نقسمها قسمين. اوكي؟ ونختبر هاي القيمة ويا هذا المتحول، ويا هذا العنصر.
فنشوف هل ال 42 أكبر من ال 42 لو أصغر، فلقيناها تساوي خلاص طلعنا. مفهوم؟ احنا بكل حالة إذا كانت هاي احنا قاعد ندور على 45. اوكي؟ ايش راح يصير؟ راح نرجع نختبر ال 45 وال 42. 45 أكبر من 42 معناتها هاي حذفناها. فايش نسوي؟ احنا راح نرجع نختبر هنا بس صارت مصفوفتنا هاي. مفهوم؟ فآخر شيء من صارت مصفوفتنا هاي نرجع نقسمها قسمين ونختبرها ويا آخر قيمة نلقاها هي 45. هاي هي الباينري سيرش اللي هي دائما نقسم المصفوفة إلى قسمين ونختبر. أول شيء نرتب المصفوفة بعدين نقسمها إلى قسمين ونرجع نختبر يا قيمة أكبر أو أصغر منها. مفهوم طريقة الباينري سيرش؟ بهاي الطريقة احنا راح نستفاد. ليش؟ لأنه نص المصفوفة ما قاعد نختبرها، أما بالطريقة الأولى لازم نختبر هاي ويا أول قيمة ويا ثاني قيمة ويا ثالث قيمة. هاي راح يعني تثقل البرنامج. تمام؟ راح نختبرها ويا كل القيم. وهاي راح يصير عندنا راح يصير برنامج ثقيل يعني ياخذ وقت. مفهوم الباينري سيرش؟ نفس الشيء إذا اجينا لل اللايبرري اللي هي الاري عندنا شيء اسمه باينري سيرش. فبس نكتب باينري سيرش هو راح يرتب، بس يرتب بهالطريقة أو راح يبحث عن القيمة اللي نحتاجها، بس البحث راح يكون بهالطريقة. كل هذه الإجراءات موجودة بالاري. هاي هي فائدة الفيجوال بيزك، بها مجموعة من اللايبرري نقدر نستفاد من عندها بدون ما نكتب برنامج. أما احنا هنا لازم نكتب برنامج حتى نقدر نحصل على الباينري سيرش باقي اللغات. أما بالفيجوال بيزك فهو موجودة اسمها باينري سيرش. تمام؟ نقدر نبحث عن قيمة معينة عن طريق الباينري سيرش. آخر شغلة اللي هي التو دايمنشنال أري. عندنا حتى نعرف أري تحوي على تو دايمنشنال يعني مثلا سطر وعمود بعدين. فشلون الطريقة اللي نعرفها؟ نفس الشيء بس نكتب اسم الأري بعدين القيم، يعني إن أنا كم عنصر نريد للسطر وكم عنصر نريد للعمود as integer أو as نمط معين. هاي هي طريقة تعريف أري بثنائية البعد. طبعا إذا بدنا نطبع قيمة بالأري ثنائية البعد فإحنا نحتاج لحلقتين، حلقة تمشي على السطر وحلقة تمشي على العمود. تمام؟ يعني مثلا احنا نريد نطبع القيمة أري اللي هي 1 0. اوكي؟ 1 0 هي ياهو مثلا إذا كان عندنا هاي القيم. وين هالقيمة 1 0؟ السطر راح يكون 1 معناته مو هذا. العمود راح يكون 0 معناته هذا. معناته ياهو القيمة هاي القيمة. مفهوم ليش؟ لأنه السطر هو 1. إذا اجينا هنا هذا السطر 0، لا هذا السطر 0 وهذا العمود 1، هذا العمود 2، هذا العمود 0. هاي 0 1 2 من هنا 0 1 2. فإذا اجينا نبدأ نطبع 1 0 فمعناته السطر راح يكون 1 والعمود 0. احنا هنا راح تكون قيمته. مفهوم؟ تمام؟ هاي هي إذا بدنا نطبع قيمة ب 2 dimensional array اللي هي ثنائية البعد. هاي محاضرتنا لليوم. اللي عنده أي سؤال ممكن يسأل.